الناس معلمه الخير تاع مولانا، الشري ما شاء الله، السومه ما شاء الله. كيما هادو رانا نبيعوا فيهم ب 47 48. بصح قضية المشكلة ورانا لاقينها كل المال معلم، وكاين اللي يجيب لك مليون ويدير la chaîne 3 ايام باش يعاد يجيب لك مليون اخر. المشتريه كاينه، بصح ودي قضية les banques والبوشطه، الله غالب، لا اله الا الله محمد رسول الله. الناس والله مشيت انا الصباح والله غير دايرة la chaîne لهنا. السيولة المالية ما كايناش اصلا. الناس راه دائما في la poste من ال premier، من تدخل من 7 الى 1 وما يديش دراهم. الناس راه حاطه شي كان في 3 ايام 4. صح، ما تقدرش تشري خاطر ما عندكش دراهم باش تشري. من يعطيك دراهمك تقدر تدخل السوق وتشري. كاين تاعنا السيولة ما كايناش. تبغي تخرج دراهمك يعطيك 500,000 ولا مليون، plafonné مليون. هذيك اللي تديها. واش تقعد كل يوم تشري la poste على بال مليون وانت دراهمك هادو كل يوم مليون، كل يوم مليون، تسمى هي ماشي حل. تقعد 3 ايام 4 باش تخلص. قال لي راه حط شي كان في 3 ايام 4 مازال ما خلص. كيدير كي الموال كيدير يعطيه. الا ما عندكش العرف مع الموال ما تعيدش قعدت.